نازلين بالبر، عرب قبيلة واحدة، بينا كم بيت هيك نازلين سوا، واكو عرب ثانيين بصفنا مناه هم من قبيلة ثانية، هم نازلين عنا مسافة. ذاك يوم سارح انا هيك، واجا زراعي من القبيلة ذيك الثانية، اجا سرح بصفي هيك فقير، وعنده زهيب، عنده تمره ودهنه حره وبطل مال لبن وخبيزه. استوليت عليه، بسطته واكلت التمرة والدهنه الحرة واللبين، اكلتن وشحته راح. هم ورا يوم الا ان هذه هم كضيته، صارت ولية قمان، هم بسطته، هم اكلت التمرة واكلت المدري شنو وشحته راح. سألوا عني، قالوا لهم اطوا وصفي، قالوا لهم هذا ابن فلان، اجوا يشون لابوي. اجوا قالوا لابوي، قالوا له يابا ابنك هيجي وهيجي. قال ابوي، قال هسه لو تقولون لي واحد من اولاد العرب اصدق، بس اما ابني انا ملك من ملائكة الله، ماكو هيجي، شلون يروح لواحد ياكل حقه؟ ما تصير هاي. قالوا له يابا هاي صارت. قال لهم دوب لا تسولفون هاي. المهم العصر جيت لاهلي، قال ابوي يابا انت مسوي هيك ويا واحد وماخذ. قلت له صدق كذب، انا اكل يعني شلون امد ايدي على تمره وهي مو حلالي والله فوق من عندي، واطق يعني صاحبها واكل، هاي شيء يعني ذنب عظيم عند رب العالمين، ما اسوي انا هيك. المهم صدق ابوي بي، رحت انا بعد تركته ما رحت لهذا. سبحان الله يوم ربك راد يسلط علي وانا لابد بسده، انا وياي صاحبي بالغنم سارحين، صرنا نتغالب انا وياه، نصعد تكرمون على المطايه وياه اللي يغلب مطي لو مطية، وبشرط ما نصعد عدل، لا نصعد عكس، المطي وجهه هيك واحنا نطي وجوهنا هيك ونتغالب، طق المطايه هذبل حتى نشوف من اللي يغلب. طقنا المطايه وهذبن المطايه راحن يركضون واحنا صاعدين بالعكس، المطي هيك يركض واحنا وجوهنا هيك. اجا زنبور يسمونه زريجي، طبعا اكو الاكثرية يعرفونه، الزنبور هذا اسمه زريجي، الزريجي هذا مختص بس تكرمون بس للمطايه، المطي اذا سمع بصوت الزنبور هذا يمه بعد ما يوقف ما دام عنده لقع. ليش ما اجى زنبور لمطي؟ ومطي طلع قبل على سرعته، لا اقدر التفت، انا صاعد عكس، لا اقدر التفت اكض المطي، والهديته اطيح بالحجر، كل حجره هالكبرها بالبر، والزنبور جايب لي شحت ورا المطي، والمطي طلع قبل على سرعته، زين لا شحن ويوقف لا بارزين ويخلص. راح خويا المطي سبحان الله جابني يركض بيا ويا للعرب ديش للقبيلة اللي ابسطه منهم، ذبل بنص رعيانهم، الرعيان مجبل عليهم المطي، حاشوه منا ومنا كضوه لاني انا وهذا الوليد وياهم سارح. المهم خويا لاني انا ما احلف المتدين اللابد بسد الله، يا لا صدي ولك ندور بالسمع عليك نلقاك بالقاع، ايش جابك؟ شلون جيت؟ شلون وصلتني؟ خويا نزلونا من المطي سحبونا خيزران، الرعيان كلها عندها خيزران هذا اللي يلسع، والخيزران اشتغل، ما ظل اسم لرب العالمين سبحانه عز وجل ما حلفت به، الكنت ما اقول والله. خويا موتون تموت، اجا واحد صعد على ظهري وهذا الماكل تمرته كضني من اذني وسحني، لما زلق اذني زين، هذا واحد صعد عليه وهذا جر اذني، سوى لك اذني هالطولها، فتح لك اذني، قمت اسمع حتى حفلات اربيل اسمعها. خويا كتلني كتل بخزران، المهم قوموني، قالوا خويا انت بعد ورجليك، يطلع عنك رجليك روح، ما يطلع عنك رجليك احنا ندق عليك بالخيزران. زين هذا خيزرانه ويلسعونك بيها شو يصير بيك؟ اظل ازقف. خويا والخيزران اشتغل عليه وانا طلعت قبل، مريت انا ومطي نركض اثنين نسوا، حتى مطي يسلقوا بالخيزران. جينا لك شاردين، جيت لهلي دمي يصب لهنا من اذن زلقوها بالخيزران سوعوني. ها شنو هاي؟ شق لهلي؟ قلت لهم يابا طحت. منين؟ قلت لهم طحت من المطي ولف الحبل على رجلي وسحني بالقاع. يصدقون بيا بعد؟ المهم يلا خير ان شاء الله. سبحان الله انا كلت للتمره ودهنه والبينه، ربك عاقبنا حطنا على مطي، وبالعكس صاعد وجهي هيجي ويشحت بيا زنبور، وجابني جابني للمظلوم وانتقم بيه. بعد عين عينك ذولا لكلوا اليتامى، لكلوا الارامل، لكلوا الشهداء، لكلوا المساكين، هذولا ما يجون على متصاعدين، بالعكس ويشحت بيهم زنبور ويجيبهم زنبور ذاك مثل زنبوري، غير الزنبور اخصص له راتب كامل، حتى الراتب مال الرعاية ديرة بس.